السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قناة عمل ايدي مع ام كريم. وقبل ما ابدأ الفيديو يا حبايبي اضغط اشتراك وفعل الجرس واضغطي على كلمة الكل عشان يوصل لكم مني ايه كل حاجة بعملها. تعالوا النهاردة كده ان شاء الله يومنا جميل. هنعمل مع بعض غدا جميل جدا جدا و... ويلا بينا كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض او هنطبخ ايه مع بعض. تعالوا كده ايه معانا الفاصوليا الجميلة دي. بصوا يعني طبعا ايه هطبخ فاصوليا النهاردة وهعمل ايه حبة حاجات كده حلوة يعني. طبعا ايه الفاصوليا لازم تنقيها كده، لو ايه فاصوليا كده ايه وحشة كده يعني لازم نشيلها. خلاص. طبعا الفاصوليا دي نوعيتها حلوة جدا جدا. مش بتاخد نار قوي يعني يعني الفاصوليا تخينة كده وحلوة يعني بتكبر يعني ايه في الطبيخ يعني. خلاص. طبعا ايه بعد ما ننقيها كده حلة كده وهنجيبها يعني. طبعا في ناس بتنقعها من قبلها يعني. لو هتطبخها مثلا قبلها بيوم بتنقعها كده في الليل وتقوم الصبح كده تلاقيها ايه عاملة يعني. خلاص مش بتاخد نار يعني. لا هنا طبعا انا بغسلها كويس جدا وبقى ايه احطها على عين الصغيرة كده واسيبها بقى ايه تستوي براحتها يعني. ده انا ايه طريقتي كده ايه في الفاصوليا. خلاص. وده طبعا ايه جبت بصلايه كده، بصلتين. انا هعمل طبعا خلطه رز محشي وهعمل ايه الصلصه بتاعت الايه الفاصوليا. خلاص شايفين الفاصوليا؟ بصوا طبعا الفاصوليا تخليها تغلي على العين الكبير وتحطيها بقى ايه على العين الصغيره كده وتهدي من عليها النار وتسيبيها بقى مش يعني ايه هتستوي براحتها كده ومش هتاخد معاكي ايه نار كتيره يعني. خلاص قسمت البصل كده في حلتين. طبعا ايه هعمل طبعا تسبيكتين يعني، واحدة للرز المحشي وواحدة ايه للفاصوليا. خلاص الفاصوليا طبعا هحط لها سمنة وزيت. حطيت لها كده ايه معلقة سمنة اهو بالشكل ده. وطبعا ايدك فيهم على طول البصل عشان طبعا ايه ما يتلهفش منك او يتحرق منك اهو كده. وتعالوا كده ايه بصوا طبعا ايه بعد ما البصل اتحمرت. طبعا انا عكستهم يعني، البصل اللي اتحمر دي كانت على العين الكبير والتانية على العين الصغير. هنزل كده ايه بنص معلقة من الثوم المفروم، واحدة على في الحلة دي واحدة في الحلة دي. وهبتدي بقى ايه اقلبهم كده اخليهم يعني ياخدوا لون كده. وهنزل كده ايه بالطماطم. الطماطم طبعا ايه ضربينها في الخلاط كده مع ايه قرنين فلفل اخضر عشان ايه انا عايزاهم يبقوا حلوين ويدينا ايه الطعم الحلو. خلاص كده وهسيبهم بقى ايه يتسبكوا بقى ايه ويعيشوا حياتهم. خلاص اهو كده. والفاصوليا طبعا على عين والصلصة بتاعتنا على العين التانية يعني. تعالوا بقى ايه نحط التوابل بتاعتنا. طبعا التوابل انا بفضل الملح طبعا والفلفل والكمون والكزبره الناشفه. انا مش بحط توابل في اي حاجه غير التوابل بتاعتي دي، الا بقى لو مثلا فراخ او كده يعني بنحط توابل فراخ والحاجات دي. غير كده طبعا الصلصه بتاعتنا او التخديعه بتاعتنا طبعا هو الفلفل والكمون والكزبره الناشفه. انا مش بحط غير كده بس عشان ايه انا عايزه طعم الخضار يبقى فيه. لو كترت من التوابل الخضار مش هيبقى له طعم، هتحسي بطعم توابل بس مش هتلاقي طعم الفاصوليا او طعم اي خضار انت عاملاه. تعالوا بقى ايه لقيته كده ايه الفلفل بتاعنا ايه مش حراق، قلت ايه احط له قرن فلفل تاني. انا عايزه بقى ايه المحشي بتاعي طبعا عايزاه يبقى حراق حبه يعني. طبعا انا مش هعمل محشي ولا كرنب ولا ورق عنب ولا اي حاجه، انا هعمل ايه هعمل ممبار. خلاص هحشي ممبار النهارده وهعمل فرخه بلدي كده حلوه. وده يكون غداني يعني النهارده. خلاص عملت ايه نص الفلفل هنا ونص الفلفل في الحله التانية اهو بالشكل ده. عشان طبعا ايه انا عايزاه حراق كده ويبقى حلو كده وسبايسي يعني ويبقى جميل. خلاص اهو كده. وهبتدي بقى طبعا ايه غسل حبة رز كده بالشكل ده. وهنزل كده ايه عليه هنزل بيك كده ايه على الصلصة بتاعتنا. خلاص. وهبتدي بقى عندك الخضرة وهو كده بالشكل ده. حطي بقى خضرة. دي خضرة كانت عندي في الفريزر مجمداها يعني اهو. طبعا عامة الممبار ده كتري فيها الخضرة بقى والحاجات دي. طبعا في ناس بتعمل الخلطة بتاعت الممبار ني في ني، يعني البصل ني والطماطم والرز وكل حاجة ني في ني.
طبعًا هي دي طريقة حلوة وبتدّي طعم حلو كمان. أنا بافضّل يعني باعمل لها الحشوة بتاعته زي حشوة المحشي، بيبقى جميل جدًا، جدًا وحلو كده ويبقى طعمه جميل يعني. هانزل كده إيه بحبّة نعناع برضه، طبعًا إيه النعناع الناشف أنا قُلت لكم قبل كده النعناع الناشف ده بيبقى حلو في المحاشي عامةً يعني، بيدّي طعم جميل جدًا وريحة حلوة جدًا، جدًا، جدًا. بُصّوا زادوا إيه حبّة بصل كده، هانزل كده إيه بيهم كده إيه على الرز. البصل الني ده بيدّي طعم حلو أوي، أوي برضه في المحاشي، وبالذات في الممبار يعني، بيدّيكِ طعم الحشو بتاعته اللي بتبقي عاملاها ني في ني يعني. ونزلت كده إيه بحبّة من الزيت عشان أنا عايزة الرز يبقى مفلفل كده وحلو يعني. دُقته طبعًا عشان أنا عايزة بقى الطبيخ بتاعي يكون مضبوط بقى ويبقى حلو ما يبقاش دالع معاكِ. ضبّطي بقى الملح بتاعِك، حطيت له كده إيه حبّة من الملح عشان إيه عايزة أضبط بقى إيه الطبيخ بقى. وكده قلّبيه كده على النار طبعًا بُصّوا الريحة بتاعته الجميلة جدًا، جدًا، جدًا. تعالوا بقى إيه بُصّوا معايا الممبار طبعًا أهو شايفين، غسلاه طبعًا ومنقّعاه طبعًا إيه في ملح وليمون وكان جميل جدًا، جدًا. طبعًا الممبار ده لازم تنضّفيه حلو جدًا. ويالّا بينا كده نحشي إيه حبّة كده مع بعض. شايفين الرز؟ الرز تحفة وجميل جدًا، جدًا، جدًا. طبعًا إحنا كُلّنا ستات البيوت بنعرف إيه، نحشي الممبار، أهو كده طبعًا في ناس ليها كذا طريقة في مسكة إيه، الممبار. أنا دي طريقتي طبعًا. طبعًا عامةً الممبار ده ما يتحشيش أوي، يعني تحطّي في حبّة رز كده و وت إيه، وتخلّي الرز يبقى إيه، في الممبار يعني إيه، توزّعيه في الممبار يعني. خلاص أهو كده وهاجيب واحد كمان. بُصّوا عامةً الممبار ده جميل جدًا، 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 حلو أوي، أوي ومن الأكلات الحلوة المفضلة يعني، يبقى جميل جدًا، جدًا. يعني أنا عندي في البيت يحبّوا الممبار عن الكرشة يعني، الكرشة ما حدّش بيحبها خالص. بيحبّوا الممبار يعني وحلو يعني عامةً الممبار عامةً حلو. أهو كده وهابتدي بقى إيه نحشي كده عامةً. بُصّوا أهم حاجة ما تحشيش الممبار أوي عشان الرز يستوي معاكِ. أهو يعني حطّي في حبّة رز كده ووزّعي الرز جوّه منه بالشكل ده. طبعًا بُصّوا ما أخدش معايا وقت طبعًا، الرز كان جميل وحلو أوي، أوي. أهو. وده كان يوم النهارده طبعًا في الطبيخ وكان يوم جميل جدًا، جدًا، جدًا. وما أخدش معايا وقت يعني. أهو. وزّعي الرز كده بالشكل ده شايفين؟ أهو. تعالوا بقى إيه حاطة مَيّة على النار، هانزل كده إيه ببصلاية قطّعيها كده، وهانزل كده إيه دي المَيّة اللي إيه أحط فيها الممبار، وهانزل كده بحبّة من الورق كتّري ورق لورو، وهانزل كده بالملح. الملح لازم عامةً في أي حاجة بتشرب المَيّة أول ما تنزّليها حُطّي الملح، وحبّة كمون وخلاص على كده. يعني ملح، كمون، ورق لورو، وبصلاية. هو ده إيه التوابل اللي حطيتها إيه في مَيّة الممبار اللي إيه هاسويها فيه يعني. وهانزل كده إيه بالممبار بعد ما إيه حشيته كله كده بالشكل ده. طبعًا خَد معايا وقت طبعًا لمّا إيه حشيته كده طبعًا كمية كتيرة. أهو وهابتدي بقى إيه أسقّط كده إيه الممبار في المَيّة السخنة. أهم حاجة تحطّي الملح قبل ما تسقّطي الممبار. طبعًا ليه؟ هتسقّطيه في المَيّة دالعة هيشرب المَيّة وهيبقى الخلطة اللي أنتِ عاملاها جوّه منّه هتشرب مَيّة مش حايقة يعني وهيبقى وِحِش معاكِ. عامةً حطّي الملح قبل ما تسقّطي الممبار كده عشان يدّيكِ بقى إيه الطعم الحلو في الممبار يعني ويبقى إيه مملّح كده وحلو يعني. خلاص أهو بالشكل ده شايفين؟ انزلي كده إيه بالممبار كله بالطريقة دي. طبعًا أنتِ أول ما تنزلي بالممبار يعني هينتفخ معاكِ في المَيّة شايفين؟ أهو كده. وهاسيبه بقى إيه طبعًا الممبار ده على النار لازم إيدِك فيه. طبعًا بُصّوا الفرخة الجميلة دي طبعًا حشيناها يعني رز وإيه وحطيناها كده. طبعًا إحنا كلنا إيه بنعرف طبعًا إيه نسوي الفراخ البلدي. كده بُصّوا الممبار بعد ما استوى. إحنا بقى في عصر السرعة، عصر السرعة بقى تحطي الحاجة تستوي على طول.
خلاص أهو ابتدي بقى إيه طلّعي. طبعًا الممبار أنا قُلت لكم يعني عامةً هو بيلزق، يعني بُصّوا لازم كل حبّة كده قلّبيه عشان إيه ما يلزقش معاكِ، وهتبُصّي تلاقي الممبار لزق معاكِ في قعر الحلة، الرز في حتّة والممبار في حتّة تانية خالص، يعني مش هتعرفي تطلّعيه. ده عامةً من الحاجات اللي بتلزق بسرعة في الحلة يعني. تعالوا كده بقى إيه الصلصة بتاعة الفاصوليا. الفاصوليا طبعًا أنا غاسلاها قبل ما أسلقها. طبعًا إيه، غاسلاها قبل ما أسلقها عشان إيه، بعد ما أسلقها هاحطها كده على طول أطلّعها وأحطها على الإيه، التسبيكة بتاعتنا، عشان إيه، أنا عايزاها النشا بتاعها يبقى موجود فيها، عشان أنا عايزاها تبقى حلوة تدّي لنا بقى إيه، طعم الفاصوليا الجميل يعني. لو أنتِ غسلتيها بعد ما تسلقيها، النشا بتاعها كلّها هينزل في المَيّة وهتبقى عايمة كده إيه في الحلة، ومش هيبقى إيه، مش هتبقى تخينة معاكِ وحلوة، فاهمينّي يعني؟ هاقلّبها كده إيه في الصلصة بتاعتنا، وهازوّدها إيه كبشتين شوربة كده من الشوربة الإيه الفراخ البلدي الجميلة السمينة الحلوة دي. خلاص طبعًا إيه دوقيها، لو أنتِ يعني إيه محتاجة ملح تاني اضبطي الملح بتاعِك يعني. خلاص أهو كده بالشكل ده، وهدّي من عليها النار وهاسيبها بقى إيه، تغلي حبّة معانا. تعالوا بقى إيه الفرخة بعد ما طلّعناها كده استوت، حمّرتها بالشكل ده، وتعالوا بقى إيه هنحمّر الممبار بتاعنا اللي أنتم شايفينه الجميل ده. أهو كده قلّبيه بقى بالماسك بمعلقة اللي عندِك يعني، وقلّبيه ياخد بقى إيه اللون الجميل الحلو اللي أنتم هتشوفوه معايا دلوقتي. أهو كده وقلّبي بقى شايفين. طبعًا عامةً الممبار بُصّوا هو استوى جدًا، جدًا، يعني بُصّوا هو مش حامل الماسك، أقلّبه بالاقيه اتقطّع معايا، يعني لدرجة إن أنا يعني على قد ما أقدر بالراحة كده وأقلّبه. بُصّوا يعني إيه بيتقطّع معايا كده لدرجة إن هو استوى أوي يعني معايا. أهو بالشكل ده. بُصّوا اللون بتاعه جميل جدًا، جدًا. عامةً الممبار حمّريه كويس عشان يبقى حلو معاكِ كده ويبقى جميل جدًا يعني. أهو شايفين؟ أهو كده. وابتدي بقى إيه طلّعيه كده وحطّي بقى الكمية التانية، شايفين الجمال؟ حلو جدًا، جدًا، جدًا. وهابتدي بقى إيه أحط كمية تاني. طبعًا أنا طبخت حبّة رز جنب الفاصوليا يعني، حابة تعملي الممبار ده طبعًا هو رز عامةً، حابة تعملي جنبه مكرونة أي حاجة. أنا عملت طبعًا كنت طابخة فاصوليا، عملت حبة رز كده يعني، والممبار والفراخ البلدي، وده كان غدانا، كان جميل جدًا، جدًا. أهو كده وكده الغدا بتاعنا خلص يعني، شايفين الممبار جميل جدًا، جدًا، جدًا وحلو أوي، أوي، أوي. ودي الإيه، الفاصوليا التحفة الجميلة، شايفين بُصّوا تخين إزاي، بُصّوا رابطة، يعني شايفين لمّا يقول لِك الخضار رابط النهارده حلو، مش عايم كده في الصلصة بتاعته لأ. لو أنتِ عايزة الفاصوليا تبقى حلوة معاكِ، اغسليها قبل ما تسلقيها أو قبل ما تنقعيها، وقبل ما تحطيها على الصلصة بتاعتها يعني إيه تصفّي من عليها المَيّة وما تغسليهاش يعني، وحطيها على الإيه، الصلصة بتاعتها، هتبقى جميلة وهتدّيكِ طعم الفاصوليا، وهتبقى رابطة معاكِ كده وحلو يعني. وده إيه، الرز طبعًا بعد ما طبخناه والفرخة الحلوة، طبعًا حبّة سلطة أو حبّة مخلِّل يعني جنب الغدا الجميل ده. بصوا الممبار تحفة تحفة تحفة، وده يكون غدانا النهاردة. أتمنى يكون عجبكم. لايك وشير كده لأعمال إيدي مع أم كريم. بحبكم في الله أحلى متابعين. ومتنسيش اللايك من إيدك الجميلة فضلا منك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.